السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم ان شاء الله بغيت نمشي للحمام وقلت باغا نصايب، بغا ندير الحنة لشعري، قلت نشارك معكم. المهم هذه حنة عطاتها لي مرت عمي، حنة ديال البلاد، يعني حمراء كتحمر الشعر، وفيها وغندير معاها العشوب، هاد العشوب ديك النفقة واخا. المهم انا ما عارفاش بالضبط شنو كاين في هادي، كاين واحد الريحة كتحمق. انا مازال غنصايب معكم ان شاء الله النفقة وغتشوفوا كاع المكونات. دابا انا غير بغيت نوريكم غادي نديرها. هي قالت لي ديري غير شوية، هانتوما انا درت غير هذا القياس هذا تقريبا معلقه صغيرة، قالت لي ديري غير شوية صافي. نحركها، هي خصني نديرها تخمر، زعما تخمر واحد شوية باش نديرها في شعري. انا دابا مع البرد ما بغيتش نديرها في الدار، حتى نمشي الحمام عاد نديرها، كي ندخل نديرها. مع دابا البرد انا ما نقدرش نديرها، كتهبط وتبرد، كتبرد على الشعر، ما نقدرش نخلطها بالماء. ريحه عطية زوينة. غندير حتى gommage غادي نشاركو معاكم. الواحد يبقى يدير هادشي طبيعي زوين. انا راه وليت كنعكز على هادشي، ولكن ان شاء الله غادي نبدا. شحال هادي ما درت معكم شي وصفات، ان شاء الله غادي نبدا ونشارك معكم كاع الوصفات ان شاء الله، ديال الشعر ولا ديال الوجه. مازال نصايب لكم زيت ديال الشعر اللي كيطيح، نصايب لكم هاد النفقة بالاعشاب، كلشي هادشي زوين للشعر. بالنسبة لهاد النفقة هادي اللي ما كيبغيش الحنة غيخلطها غير مع الماء، ولا يخلطها مع مثلا الماء ديال الازير ولا الماء ديال الزعتر، اللي ما بغاش الحنة. واللي بغى الحنة يدير الحنة وخلطي نيت. بغيتي عاود واخا درتي الحنة بغيتي تخلطي بالماء ديال الازير ولا الماء ديال الزعتر خلطي به بلاصة الماء العادي. انا غير ما ساليتش وما درتوش وصافي. نزيد الماء. المهم تكون عاقده، ماشي ما تكونش عاقده بزاف، ما تكونش سايله بزاف، شوية وصافي. مع الريحة زوين عاطيه. وهاد الاعشاب راه كيخليو لكم منهم كيعالجوا لكم الشعر، ومنهم كيخليو حتى ريحه زوينة في الشعر. تبقاش ديك الريحة مثلا اللي كيعرق ولا شي حاجة كتكون ديك الريحة كتبقى له في شعرو، حتى الا عرق ما تبقى يبقى يشم غير هاد الريحة، تطلع له هاد الريحة ديال الاعشاب زوينة. صافي وها هي واجدة. صافي ما نديرهاش، نخليها هكا باش ما تبقاش تسيل لي بزاف عاود حتى الحمام ان شاء الله نديرها. دابا غادي نصايب gommage ندير ديال الوجه وديال الجسم. شنو غنحتاجو؟ الروز هو يلاه طحنته، الروز مطحون. غادي ندير تقريبا 3 المعالق. غندير كوك حتى هو ندير 3 المعالق. وعندي القهوة، ندير غير 2 معالق بركة. نخلطو هادشي الناشف، نشوف واش غنزيد القهوة ولا بركة. نخلطو هادشي الناشف عاد نشوفو شنو غنديرو معاه. هاد الكوماج راه زوين، راني ديما كنديرو، ولكن مؤخرا وليت كندير غير القهوة، ما بقيتش. شحال هادي ما درت الكوك، وعاد مشيت شريت الكوك، شريت الروز. ال gommage الا بغيتو ديروا شحال من حاجة فيه، كثروا زعما، وما ديروا غير هاد الشيء، هادو الثلاثة راه كافيين. حتى راه كينقي والله الا الوجه الا كيولي نقي. ديروا غير مرة في السيمانه، لا الوجه ولا الجسم بجوج بهم مرة في السيمانة. صافي انا خلطتهم. دابا هذا ديال الجسم ياك، غندير فيه واحد شوية ديال زيت اللوز. كنت كندير زيت الكوك، حتى زيت الكوك زوين، انا دابا بغيت ندير زيت اللوز. صافي شوية. وباش غادي نخلطو، غنخلطو ب gel douche. عندي انا هذا ديال الشوكولات، نتوما اي gel douche عندكم ديروا معاه. صافي. والباقي كتخلطي بالماء. باش حتى كيولي gommage اللي كتبغي. انا نزيد فيه الماء. دابا غندير gommage ديال الوجه. انا درت هنا قهوة تقريبا معلقه ونص، معلقه صغيرة ونص ديال القهوة. غنزيد معها الروز، تقريبا حتى هي معلقه ونص. ونفس الشيء الكوك حتى هو تقريبا معلقه ونص. انا عندي معلقه هذه شوية كبيرة. غادي نخلطهم. وكي قلت لكم الزيت كديروا يا زيت اللوز يا زيت الكوك اللي بغيتو. ندير واحد شوية الزيت ديال اللوز. وغادي نخلطو بالغسول ديال الوجه، الغسول اللي كتغسلوا به الوجه، يعني الخاص بالبشره ديالكم. غادي ديروه هنا. ولا كان باقي خاصني غادي نخلط بالماء. صافي ها هو gommage ديال الوجه، ديال الجسم هو واجد، وهذا ديال الوجه. نفس المكونات كيختلفوا غير في هذا ديال الجسم كنديروا فيه gel douche، وديال الوجه كنديروا فيه الغسول الخاص بالبشره ديالنا، يا دهنية يا مختلطة يا جافة. صافي غندير واحد شوية هنا، نتوما تقولوا بحال شارياه. ساهل هادشي، راه ما كيحتاجش حتى شي حاجة والله، خصها الواحد ما يعكسش. والله الا زوين، وعاد الريحة كتكون فنه. دابا انا غير كنزرب، اما راه خصك تقومي بشوية باش ما تجرحيش البشرة ديالك، بالخصوص ديال الوجه، لان كتكون رقيقه وداك الجرحات اللي كتجرح راه ما كيبانوش. دابا راه غير هادشي راه غيعطيني الفعل، ها هاد شوية. نتمنى هاد ال gommage يعجبكم ان شاء الله، غادي يعجبكم. اهلا البنات، اليوم نهار الثاني بعد ما جيت من الحمام، وقلت باغا نصايب واحد الكريم ديال اليدين. عرفتو يدي راه في هاد البرد هذا كتنشف ليا بزاف بزاف، عرفتي هنايا كيولي ليا حرش، وهنايا بين هاد البلايص كيوليو ليا حرشين. كنت واحد المرة عرفتي راه كيوليو ليا حرشين بزاف. وشنو مشيت درت beurre de karité، درتها غير مع شوية ديال زيت البلدية، وعرفتي راه اش نقول لكم دغيا داكشي مشى ليا بحال هكا كنكذب. انا ما خليت ما جربت الكريمات ديال اليد، العجب ديال الكريمات كلشي كيرطب غير ديك الساعات. صافي في البلاصة حدك كتغسلي يدك، راه يدك كي كتولي حالتها. المهم ماشي شي ترطيب. احسن حاجة هي beurre de karité، ما كاينش ما احسن منها. الحاجة الوحيدة اللي خصكم ديروها هي انكم تعرفوا منين تاخذوها. كتكون عند الافارقة، اللون ديالها كيكون هكا، ها بيج، كيكون اللون ديالها بيج ومرمله شوية، مرمله شوية. نتوما غنحتاج beurre de karité، غنحتاج زيت الكوك. زيت الكوك هذا عندي انايا bio، هذا كيصلح للماكله وكيصلح حتى للتجميل. انا خلاص كنديرو غير للتجميل. هذا ديال المانيا حتى هو، خصكم تعرفوا منين تاخذوه، راه كاين في les parapharmacies، كاين زوينين كنت كناخذهم، ديال Racine Vita زوينين. المهم كاين بزاف. غندير معاه واحد شوية ديال زيت اللوز، شوية. بغيتو ديروا غير beurre de karité وزيت زيتون راه كافيه. مثلا ديروا القدر اللي بغيتو، بغيتو كمية كثيرة ديروا كمية كثيرة، بغيتو ديروا حتى لوجهكم، بغيتو ديروا كمية قليله ديروها. المهم انا هادشي اللي بقى لي beurre de karité خصني باش نمشي ناخذها. غندير هادشي هذا تقريبا، هادي نقدر نقول لكم نقدر يكون شي 2 معالق مثلا، قياس ديال هادي 2 معالق. وغنزيد عليها معلقه ديال زيت الكوك. شوفوا زيت الكوك اللي كتعرف، زيت الكوك اللي هي طبيعية، الا لقيتو كديروا تاخذوها في الصيف يكون احسن، لان في الصيف كتلقاوها دايبه، كتكون دايبه. هذيك اللي تعرف هذيك اللي غتكون زعما طبيعية. في البرد كتولي هكا كتجمد. انا راه كنت خديتها شي 2 مرات وقيله وكنلقاها ما هياش ماشي تما، يعني كيغشوني فيها. هذه ديال المانيا، هذه طبيعية، وكنت خديتها حتى من ال parapharmacie لقيتها طبيعية. المهم ها هي معلقه ديال زيت الكوك، وغندير واحد شوية ديال زيت الزيتون، ما بغيتش نكثرها، ندير واحد شوية وصافي. صافي دابا هادو ممكن تذوبوهم في حمام مريم bain-marie، ذوبوهم. انا هاد الطريقة اللي غندير ما غاديش ندير هادي اللي قلت لكم دابا. غادي نتوما بغيتو ديروا هاد الطريقة اللي غندير ديروها، ما بغيتوش ذوبوهم في حمام مريم في bain-marie حتى يذوبوا مزيان، وكتخليوهم هكا غير على برا ماشي في الثلاجة حتى كيجمدوا شوية، وكتاخذوا داك الطراب الكهربائي وطربوهم، طربوهم مزيان، غادي يوليو عندكم بحال الكريم اللي كيتباع عادي بيض بحال الكريم. انا ما غاديش ندير ديك الطريقة، انا غير غنخلطهم غير هكا. هما اصلا غير هكا كدير لهم، انا فايته درت غير بحال هكا وكيدغيا كيتخلط ليا وكيولي بحال الكريم، يعني ما كنحتاجش انني ندوبهم. انا دابا عطيتكم جوج طريقات، نتوما اختاروا اللي يعجبكم. بغيتو ديروا غير هاد الطريقة هكا وتخلطوهم وصافي ها هو واجد. بغيتو ديروا الطريقة ديال bain-marie ديروها حتى هي غتخرج لكم زوينة، خرج لكم بحال الكريم اللي كتشريو من الزنقة، وما كاينش ما احسن من حاجة طبيعية كما كنقولها لكم. وما تعكزوش، حيدوا العكز. وهذا البرد خصو ترطيب بزاف، لا الوجه ولا اليدين ولا العنق، شحال واحد كينسى العنق ولا رجلين واليدين. كاين اللي كتدهن يديها هنايا، ما تنساوش هنا راه كيولي كحل، كيولي هذا ناشف، تما ضروري ما تنساوش. وكي كديروا الكريم لعنقكم ديروه حتى كديروا وجهكم ديروه حتى لعنقكم. فراسكم واحد القضية ان الترطيب راه ما كيخليش التجاعيد المبكرة تجي، ولا كان عندك تجاعيد خفيفة الترطيب غادي يحيدولك. هادي راه بالتجربة، ما كنقولهاش لكم غير هكاك. الترطيب راه شي حاجة مهمة بزاف بزاف، ما خصناش نتهاونوا بهاد القضية هادي. ملي كتخرج الشمس بزاف ضروري l'écran، رطبي وجهك وعاد ديري l'écran، ديري crème de jour. في الليل كاع ما عندكش crème de nuit، ديري غير هاد beurre de karité الطريقة اللي دابا اللي قلت لك، صافي كافيه. ورطبي بها. كتاخدي هاد الشيء دابا، شنو هاد القياس هذا راه يدوز، لان كتاخدي غير شوية كيدير كيعطيك ملي كيقضي الغرض. بقاو ديروا gommage مرة في السيمانة، gommage لحمكم للذات ديالكم ولا الوجه مرة في السيمانة بركة، مديروش جوج مرات، مرة كافيه. gommage راني وريتو لكم شحال من مرة كنوريكم gommage، هانتوما شوفوا شي كيولا هادشي راه خلطو غير هكا غير بمعلقه، ماشي الا طربتوه بطرب كهربائي غادي يخرج لكم كثر من هكا. انا غير الطريقة هذه كافياني، ما نديرهاش نصدع راسي نبقى طرب اصلا، ما نديرهاش كمية كبيرة باش نبقى كنطرب. الا بغيتي ديري كمية كبيرة ديري كمية كبيرة وديري بالطرب. درتي كمية كبيرة ما غاديش تخسر لك، راه كدوز ما كيخسرش، لان شنو فيه كاين غير beurre de karité وزيت الكوك وزيت اللوز، وتا الا درتي غير beurre de karité وزيت الزيتون حتى هو راه ما غاديش يخسر، غيدوز لك وقت. ما ديري لا في الثلاجة لا في والو، دابا حنا البرد ديري غير حداك هكا حدا راسك باش ما تعكزيش. مثلا انت حاطه هكا حدا راسك فيما تجلسي، ماش واحد القضية تفكرتها، ماشي تنبغي الناس عاد نجي انا كنرطب في يدي، لا، فيما نقيس يدي في الماء اولا الصابون نجي نرطب يدي. كي خلاتها واحد اخصائية ديال التجميل مصرية قالت لك لقيتي الكريم ديال اليدين ديريه في جيبك، كي تقيسي الماء دهني، كي تقيسي الماء دهني. وراه عندها الحق، انا كنشوف من راسي غير كتديري يدك في الماء صافي كتلقى يدك ها ديروها تكمشوا بحال تقولي راه ما شنو دايرة ليهم. والله الا انا حيت انا عندي البشرة جافة بالخصوص يدي، فهمتوني؟ يعني فين ما تقيسي يدك في الماء اولا درتي غسلتي الماء على هادي ديك الساعة تغسلي ديري الترطيب، رطبي يدك ديك الساعات، فهمتوني؟ مازال الوجه راه كترطبيه حتى الليل، رطبيه في الصباح ورطبيه في الليل. اما اليد كل مرة كل مرة كل مرة خصها الترطيب. الا درتي هذا الشيء هذا عمرك تلقاي المشاكل لا في يدك لا في التجاعيد ولا في التجاعيد، راه ماشي ما غيجيوش ولكن كيتعطلوا. ما كتلقايش الجفاف، ما كتلقايش شي طبايع هكا في يديك، بزاف الحوايج كتفادايها بداك الترطيب اللي كديريه كل مرة. المهم انا قرب نسالي صافي، خصني نخلطو مزيان باش يولي ليا كريم واجد. راه فوقاش وانا كنقول نصايب هاد الكريم، فوقاش وانا نقول نصايب هاد beurre de karité، واخا تكون فيها واحد الريحة شوية مجهده بحال شكل زيت الزيتون، كتكون فيها واحد الريحة بحال شكل زيت الزيتون شوية مجهده، كاين ما كيقدش عليها. ولكن لا انت مثلا ما بغيتيش هذيك الريحة، ولكن انا هاد القضية هادي كنصحكم من الاحسن ما ديروهاش، واخا نقولها لكم من الاحسن ما ديروهاش. ديروا واحد القطيره ديال huile essentielle ديال اي زيت، من الاحسن بلاش، خليوها هكا، لان انا بصراحة ما كتغلصنيش انا هاد الريحة. وعادي الا درتوها مع زيت الكوك وزيت اللوز ما غاديش تبرزطكم. واخا درتها انايا كنت درتها مع زيت الزيتون ما برزطتنيش الصراحة مزيان، صدعتكم طق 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 طق. نسيت ما درت والو على هذا. ديما كنخلطو في حاجة ديال الزاج، المهم شي حاجة ما تكونش بلاستيك، من الاحسن لكن ندير شي حاجة للوجه ولا هكا اليد، ولا من الاحسن ما نديرش حاجة البلاستيك، ما نخلطوش ونخلطو بعنقه ديال الخشب، راه ولا موجودين هاد المعلقة ديال الخشب، شريوهم. اولا مثلا كتشري المعلقة الخشب وشري ديك الزليفه ديال الخشب بقاي تخلطي فيها الوصفات. ايوا صافي ها هو الكريم واجد. واش شحال ديال الوقت؟ دغيا ما كياخذش الوقت، غير العكز وصافي. والله الا غير العكز، بنادم ولا معكاز، ولينا نعكزو على كل حاجة، لا وصفات طبيعية ولا ما فهمتش هاد الوقت هذا. كتاخذوا اي، هذا راه عندي زجاج ماشي بلاستيك، هذا كان عندي فيه كريم وما بقاش تقاده، وقلت ندير فيها اي boîte هكا ولا شي علبة عندكم كانت فيها شي كريم هكا، ما تلوحوهاش، ما تبقاش تلوحو، غسلوهم، عقموهم، اولا كان فيها غير داك الكريم مسحيها هكا بكلينكس وديري فيها الكريم اللي غتصايبيه ولا gommage اللي غتصايبيه، فهمتي. انايا منين درت داك ال gommage اللي ديت معايا الحمام درتو غير في طويسه ديال بلاستيك، لان اصلا هذيك الطويسه ماشي بلاستيك زعما عادي، ولكن هذاك gommage وصافي ماشي. المهم هذا غنديرو هنا. والله الا البنات الا داير بحال شي كريم شاريه من الزنقة هانتوما. يلا ودابا الا وريتو لكم مثلا قلت لكم شوفوا هذا الكريم ولا دهني به، واش تقولي لي انت صايبتيه؟ ها غادي تقولي انا صايبته، تقولي شريته. شوية نوفرو ونديرو حاجة طبيعية، عارفين شنو كنديرو، عارفين شنو المكونات اللي درنا فيها، وفي نفس الوقت كتعطي مفعول. وهاد beurre de karité راه بالتجربة، راه ما كنجيش وكنقول لكم حاجة، راه بالتجربة. هاد beurre de karité راه عرفتي قلت لكم فاش درتها العام اللي فات، كنت درتها ليدي وحق الله يا البنات الا شنقول لكم، راه عرفتي هاد الصبع هذا بالضبط الا الكحوله كانت عندي فيه وتقيسيه تقولي انا راه ما شنو كنت كندير بهاد اليد، وانا ما كنتش زعما تقولي كنقيس الماعن بزاف ولا كحل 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 وحرش حرش، عرفتي تصورت هكا شقليه بقات شوية الدم كيسيل لي بقى شوية الدم كيسيل لي، وشوية هادو تا هما، وهنايا في هاد البلايص وهنايا يدينا شوية. ودرت قلت لكم غير beurre de karité وزيت الزيتون. والله يا البنات الا بحال كنكذب، الا شنقول لكم مشى كلشي ما بقاش هذاك. قلت لكم البنات على الكريم، المهم ها هو دابا راني كندهن به، شوف كيفاش ولا. الا كتسمعوا الصداع على الكره باديه داكشي المغرب. قلت لكم ها شوفوا كي داير دابا كندهن به. كان العام اللي فات عرفتي يدي راه حرشه، راه دابا نيت هكاك، ولكن دابا ماشي بحال العام اللي فات، حرشه ليا كلها من هنا، يدي من هنايا، عرفتي هذا بالضبط ولا ليا كحل كحل ومشقق تسالي منه الدم. هنا عاود وشنو درت، حيت كندير الكريم هكا اللي شاريها من الزنقة والو ما دار لي حتى شي حاجة، قلت راه ندير beurre de karité ما خاصها حتى شي حاجة، اصلا ما عارفاها بانها زوينة. درتها حركتها هكا بيدي بحال اللي دار الشكل اللي درت لهادي، يعني ما دوبتها ما والو، حركتها هكا بيدي صافي. درت مع واحد المعلقة ديال زيت الزيتون، حركتهم مع بعضياتهم حتى ولاو بحال هكا، وبديت كندهن يدي. والله البنات الا بحال كنت كنكذب، الا يدي ما بقاتش فيها ديك الحروشه، ديك الكحوله اللي كانت هنا ما بقات ليش، ديك الشقة اللي كانت ما بقاتش والله الا زعما. وقلتها حتى لخواتي قلت لهم اللي بغى يديرها الكريم اللي يدير، وانا دابا قلت نديرو لان عاود البرد حيت هي اصلا كتلاق في البرد بزاف، حيت هي شوية دهنية. بالنسبة لي انا كتبرصني في الصيف، داكشي باش انايا في البرد كنصايبها. صافي قلت لكم درتها دابا، قلت راه ندير معها زيت الكوك حتى هو زوين، زيت اللوز راه معروف زوين، ها هي صايبتها ودابا كندهن بها. راه دابا عاوتاني يدي راها حرشه ليا عاوتاني من هنايا، حرشه من هنا غير شوية، هاد اليد هادي اليمنية اللي حرشه، ها نتوما نديرها شوية حتى هي دهنية، ديروا غير شوية. ولكن شوفوا انا فاش كنت كندهنها كنت كنبقى الماسي بحال هكا، ماسي يدك واجي لهنايا لجهة الضفيرات هكا، وماسي بحال هكا، والجهة اللي عندك ناشفة وانتي جالسة مثلا كتفرجي وانتي كتماسي ماسي يدك كل مرة، كل ما فيما تغسلي يدك ديريها. ولكن حاولوا انكم على الشمس، المهم حاولوا انكم الا خرجتوا مثلا الزنقة ديروا l'écran على يديكم صافي. والله ليلة زوينة البنات، الا جربوا هذا الكريم هذا ما غاديش تندموا، غادي يعجبكم. تودات غير شوية راه تبارك الله دهن ليا. بغيتو ديروا راه واحد القضية عاود، دهنوا يديكم مزيان بهذا الكريم، دهنوا يديكم مزيان وديروا دوك les gants ديال الميكا. ما عندكش les gants، ديري غير ميكا عاديه، ديريها وخليها واحد الوقيته مثلا 5 دقائق هكاك، 10 دقائق، وحيديها وغتشوفي يدك كي غتولي لك. ونهار على نهار، نهار على نهار، والله البنات الا تشوفوا يديكم كي ولات هكا كدير ها كتشعل. ردوا عليا الخبار. ها قال لك تقول مجرب، انا مجربه. مهم هذا هو الكريم ديالي، والله الا شحال فيه ليلة شاريه. كي قلت لكم انايا راه ما خليت كريمات على العجب ديال الكريمات ديال الزنقة اللي جربت، العجب ما يديروا لي حتى شي حاجه. يعني انا كنهضر على راسي، كل واحد وحر راسو، كنهضر على راسي، ما خليت ما جربت. كندهن يدي، ها هو كيبان لك يدي مدهونه صافي، ولكن ما كاين حتى شي نتيجه، ما كاين حتى شي نتيجة نهائيا. هذا لا، هذا دهنية غيعطيك نتيجة من بعد، فهمتي؟ غدهنيه غيعطيك نتيجة من بعد. كريم عادي ديال الزنقة ما كيدير حتى شي حاجه، كيف ما بغا يكون الثمن ديالو، خديت رخيص خديت غالي بحال بحال. المهم خديت هذا عاود، كنت خديت هذا ديال باليارا، كنت وريته لكم واحد المرة. المهم هادو اللي بقاو ليا دابا بغيت نوريهم لكم، ما الاخرين لحتهم اللي تقدر لحتهم. ما هذا عادي جدا، ما كيدير حتى شي حاجة، حتى شي حاجة والو. انايا كندهن به ما كيدير حتى شي حاجة، خلاف انه ديك الوقيته كيرطبك في الوقيته، في ديك الساعات ماشي لا ماشي ترطيب عادي عادي. وهذا كنت خديته من واحد الشركة بلا ما نوري السمية ديالها، حتى هو زعما راه bio، قلت زعما bio هادي نشوفو كيفاش داير، وهادي عادي حتى هو عادي. المهم شوية شوية واحد نقول لكم واحد جوج الغيزات صافي، ماشي شي حاجة، وراه ساليت. هذا يعني باش انا نبقى نشري بحال هادو نقدر نشري، ولكن مثلا غير الا هكا خارجه على برا غادي ندهن يدي باش ما يبقاش ليا ناشفين. اما بالنسبة لهذا كندهنو دائما في الدار، دائما في الدار. نتوما تعكزوش على هادشي، راه beurre de karité راه ولات موجودة عند الافارقة والثمن ديالها مناسب، واخا راه تزاد شوية في الثمن. انا كنت كناخذ بواطه تقريبا هكا، المهم فيها خير وبركة، كنت كناخذها ب25 درهم، دابا راه خديتها ب35 درهم حتى 40 درهم. المهم ماشي بزاف، قد هكا تقريبا واحد البلاستيكه، ولكن المهم كدير لك لان هي دهنية كدير لك، فهمتوا؟ المهم الثمن ماشي زعما شي ثمن اللي هو غادي تقولي غالي ولا، يعني حتى 40 ولا 30 درهم راها مزيانه بالنسبة لان ديك الكمية غدوز لك صافي. كي قلت لكم هي راه اللون ديالها بني، بني فاتح، يعني واحد ماشي بني، بيج ومرمله، ماشي بيضة مرمله. خذوها وجربوها، عكسوا ديروها بزيت الكوك، ولا ما عندكم زيت الكوك ما عندكم زيت اللوز ديروها غير بوحدها، شي غير بوحدها راه قاضيه الغرض. عندك زيت الزيتون راه في اي دار راه كاين زيت الزيتون، ديري غير واحد المعلقة صغيرة معاها ولا نص معلقه صغيرة، وخلطي خلطي مزيان، ما فيك ما يديرها في ما غير خلطي مزيان بحال الشكل درت انايا وديريها. والله البنات ما غادي تعجبكم وما غاديش تندموا، غتبقاو ديما تداوموا عليها، راه زوينة بزاف. ها نتوما دابا انا ما يدي ناشفة، شوف راه شربات ليا. انا راه فاش كنكون هكا جالسة كنكثر اكثر من هكا، وكنبقى نماسي نماسي نماسي، قلت لكم ماسي، وراه اي حاجة كديروها لا في الوجه ولا في اليد ضروري تبقاو تماسيو، ولكن تماسيو غير بشوية صافي. ايوا هادشي اللي كاين على الكريم. نوريكم شي حاجة، شي des produits هكا نهضر لكم عليهم، واخا راني كنت بغيت نهضر لكم على شي وحدين ولكن لحتهم، يعني اللي كيساليا كنلوحو كنسى ما كنخليش باش نهضر عليهم. ايوا المهم نتمنى هاد الكريم بعدا يعجبكم، ولا درتوه كتبوا لي في les commentaires قولوا لي كي جاكم، ان شاء الله راه غادي يعجبكم. بغيت نهضر لكم البنات على des produits هكا كنت خديتهم، نبدا لكم ب gel douche. هاد les gels douche اللي بزاف كانوا كيهضروا عليهم، هذا عندك، هذا عندك، هذا المهم كاينين هما بزاف. كاين هذا تا هو ديال الشوكولات، هذا ديال الشوكولات، وهادو الريحة ديالهم بحال الحلوة، ما عجبونيش. كيديروا 20 درهم، ما عجبونيش. عاديين عاديين جدا، بزاف بزاف ما عاديين، ماشي شي حاجة. انا خديت هذا اللي بقيت كنغسل به، غير هذا حيت ديال الشكلاط والريحه ديالو خفيفة خفيفة، ديك الريحة ديال الشكلاط ماشي زعما كتبرزطك. هادو لا، هادو ريحتهم مجهده بزاف، ما قديتش نغسل بهم. شنو درت بهم؟ بلاص ما انني غادي نخليهم ولا نلوحهم، انا وليت كنديرهم كنغسل بهم يدي. هذا قرب يتقادى، كل مرة كندير قريعه كنعمرها وكنغسل بها يدي صافي. اما زعما باش تقولوا ماشي حاجة، لا عاديين. بغيت نقول لكم بان بصفة عامة انا كنهضر على les gels douche بصفة عامة عاديين، هما غير كتغسلي بهم، يعني ما كاين لا ترطيب لا والو، ديك الغوا وصافي، ماشي شي حاجة. شنو اخر؟ المهم هادو انايا عندي ماشي شي حاجة. شنو اخر غنوريكم؟ هذا ديال باليه، هذا بعدا على الاقل احسن من هذا، هذا احسن من هذا، زوين هذا وريحته حتى هي زوينة، ريحته زوينة وخفيفة ماشي مجهده. وعندكم gel douche ديال بيم حتى هو زوين، راه كنت فايته بارطاجيتو معكم، ديال ال vanille، واعر واعر واعر. هذاك الريحة ديالو، كنهضر انا غير على الريحة، ما كنهضرش على الترطيب، راه خلاص راه ما كيرطبوش، غير الريحة والغسيل وصافي. غير كل واحد والنكهه اللي كتعجبو. هذاك ديال بيم راه عرفتي راه فاش كنبغي ناخذو ما كنلقى، يعني اغلبية ما كنلقاش، ولا كنلقى واحد ولا جوج، باش كتعرفوا الناس كيديوه بزاف وصافي. هادشي اللي كاين على هاد les gels douche. كاين هاد شامبوان ديال باليه حتى هو زوين، شنو هذا؟ مشماش واقيلا، مشماش زوين. هذا كتغسل به الوالدة. بالنسبة ليا انايا صراحة جربت انا شامبوانات بزاف بزاف اللي جربت. كنجرب زعما على حساب الشعر ديالي، شعر جاف حيت كتاخدي على حساب النوع ديال الشعر ديالك. يعني كيجوني شامبوانات عاديين شوية، كاين اللي شوية بعدا واحد شوية، وكاين اللي والو، بحال هذاك اللي كنت وريتكم داك المرة، هذا خرج لي على شعري بالمعقول. هذا عرفتي مع شعري ناشف زاد نشفو ليا بالمعقول. ولكن انا هذا كنت شفت واحد البنت هضرات عليه، هي خدات la gamme كاملة، الماسك الشامبوان والماسك، وكنظن خدات يمكن حتى ال démêlant، قلت لكم خدات معاه حتى ال démêlant، وقالت بانه زيت لها شعرها. ولكن انا خديت غير شامبوان بوحدو، واخا هكاك، واخا خديت غير شامبوان بوحدو على الاقل غير واحد شوية، ولا ما يدن زعما ما ياثرش لي على شعري، ولكن راه نشف لي شعري. هانتوما شفتوا القرعة قداش كملتها، نشف لي شعري. كنت انا واختي خديناه، هي انا كنت خديت هذا وهي كانت خدات واحد بالروز والنشا، قالت لي هذاك زوين وعطاتني منه شوية باش نجرب نشوف الا وافقني. المهم جربته دابا شي جوج مرات وانا كنديرو زوين، عجبني زعما على الاقل احسن من هذا، ما كينشفش احسن من هذا. هذا ما نعاودش مازال نشريه والو. شنو بغيت نقول لكم اخر؟ كاين هذا عاوتاني، هذا الشامبوان هذا حتى هو ديال الباليه، حتى هو زوين، حتى هو ريحته زوينة، يعني ماشي مجهده، المهم زوين ما بيش، احسن من هذا ديال الزيتون، وريتكم احسن منه. صافي هادو الشامبوانات اللي عندي دابا حاليا اللي زعما نهضر لكم عليهم. بغيت نهضر لكم على هاد démaquillant حتى هو ديال الباليه، انا كناخذ من ديال الباليه بزاف. هذا ديال الباليه هذا هو زوين ماشي خايب، كيمسح حتى العين والوجه والعين وهادي، ولكن انا عندي عيني حساسين، ما قديتش عليه، ضرني في عيني. صافي هانتوما تقريبا شحال درت فيه، شو ما قديتش نكملو. وكتحركي وكتستعمليه، ما قديتش كاين واحد الشكل اخر بحال هذا نيت راه كديري حتى في عينك، ما واخا عينك حساسين ما كيضرش، ولكن انا هذا قديتش نكملو لانه وقع فيه ريحه مجهده، فما انا ما قديتش عليه، ضرني في عيني. هذا زيت الكوك كنت وريته لكم نيت اللي خدمت به، زوين هذا الا لقيتوه ديال المانيا bio. هذا راه كي قلت لكم الماكلة ولا نتوما الماكلة والتجميل. انا الصراحة كذا كنديرو غير التجميل، اما راه زيت الكوكو الماكلة راه معروف بانه واعر واعر زعما صحي بزاف في الماكلة. الريحة ديالو فنه تبارك الله. راه دات من راه دوز ليا شي هاد القريعه هادي ودوزات ليا خير وبركة. راه كانت دايبه في الصيف، دابا مع البرد شوية جمد. اش قلت لكم انا تاخذوه في الصيف، حيت في الصيف كيبان لكم دايب، كتعرفوا بانه طبيعي. الا خديتوه في البرد كله كيكون جامد، ما تعرفيش واش طبيعي ولا مخلطينه بالفازلين. انا راه جوج مرات وانا كناخذو كدار بيا، ما كيكونش طبيعي. يعني راه موز صغاريت كيخلاوها. كنت واحد المرة خديت واحد ب40 درهم، قالوا ولا 50 درهم، صدق ليا زوين. وخديت ديال parapharmacie ديال Racine Vita، حتى هو صدق ليا زوين، كنت خديت وقيلا شي 70 درهم. المهم هذا خذوه على ضمانتي. نهضر لكم على هذا الماء ديال اللويزه، كنت خديته من عند واحد السيد كيبيع الزيوت، كيبيع هو والماء ورد. الماء ديال اللويزه هذا قالك ترشي على شعرك وترشي على الجسم ديالك، تمسحي به هكا les aisselles. الا بغيتي ديري stick هكا ولا déodorant، كتمسحي بقطينه هكا وكديريه زوين، والريحه ديالها فن هذا اللويزه. هذا عاود ديال باليه، تا هو هذا déodorant ديال باليه، نوريكم. هو كريم زوين، خداوه حتى خواتاتي عجبهم. انايا اللي ما عجبنيش فيه، نتوما اللي كتشوفوا بديتو ولكن ما كملتوش، ما عرفت كيجيني بحال ما كيبرصني، بحال كيتفرتت وديك حك حك، ما واخا هو راه زوين. المهم انا غير ما قلت صافي ال stick احسن، كناخذ ال stick دابا هو اللي كنرتاح فيه. ولكن هذا راه ما غاديش نلوحو، راه غادي نكملو، راه زوين اصلا وكيحبس لك زعما ما كتعرقيش هكا دغيا. كنت خديت واحد ديال ال stick زوين، نسيت ما وريتوش لكم، كنت قادرة ليا لحتو. دابا عاد خديت هذا حتى هو ديال الباليه زوين ديال l'aloe vera، ولكن خصكم كل نهار تنوضي تنقي البلاصة ديال les aisselles ودهني، ماشي تجي بقاي دهني نهار على نهار نهار على نهار، نقي ديك البلاصة وعاد دهني. زوين هذا وريحته خفيفة ماشي مجهده وزوينه، وكاينين اللي فيهم ريحه زوينة بحال دايرة بارفان. شنو اخر؟ هاد البارفان كنت خديتها من عند واحد كيبيع داكشي bio من اكادير، كانوا جاو معرض هنايا وكنت خديت عنده، قال لي هذا ديرها لشعرك ديرها لوكا، ما ريحتها شوية بحال ريحه الحلوى، ريحتها شوية مجهده الصراحة. كنرشها هكا غير في الفراش ولا ما كنديرها لا في شعري لا في لحمي. نتوما كتشوفوا باقا عامرة، كنسى اصلا كنسى ريحتها شوية، هي بحال شوية مجهده شوية مجهده، انا ما قديتش على جاتني مجهده بزاف. نوريكم واحد جوج ديال البارفانات، نسيت وحدين حتى هما راه كنت لحتهم، راه عرفتي كنساو كنلوح، كنت بغيت نوريها لكم لحتهم. هذه اميره العرب، اميره العرب ما كاينش ما كيعرفهاش، هذا نوع اخر حيت كاين واحد النوع. هذه كنت خديتها من عند واحد السيدة خبازه 100 درهم. في الاول ما عجبتنيش، قالت لي هي راها زوينة وكتبقى، ما عجبتنيش في الاول، ولكن من بعد لقيتها بانها كتبقى في الحوايج والريحه ديالها لا جاتك في الاول مجهده. المهم ريحتها زوينة، ماشي نقول لكم راها كتبقى ما عرفت شحال، راه الاقل المهم واحد يومين تلقاو ريحتها زوينة. انا الصراحة ملي كنعاود نشم نبغي مثلا داك شي شال وبغيت نلبسو نهار اخر، نقدر كاع 3 ايام 4 ايام كنلقى الريحة باقا فيها، وكتكون واحد الريحة زوينة خفيفة. هذه اميره العرب 100 درهم باش خديتها. هذه خديتها ديال المانيا، dupe ديال My Way. هذه زوينة هي فنه، ريحتها ماشي ثقيلة وماشي خفيفة، يعني عادية ما كضرك لا في راسك لا في والو، ريحتها فنه وكتزيد حتى هي من بعد كتزيان، وحتى هي نفس الشكل ديالها، حتى هي كتبقى بقى لك حتى هي ديك، قدرت تبقى لك حتى هي يومين كثر كاع حوايجك زوينة. ها هي راه قربت نكملها، هذه راه كناخذها انا اختي، راه هي اختي كتقاد عليها وتعاود تاخذها، زوينة البنات والله، جربوها على ضمانتي. خلاص اميره العرب تاعنا كتعجبني بزاف. بغيت نقول لكم على هذا ما ورد، ضروري يكون عندكم. عمر عندي انا جوج، كنت خديت هذا هو الاول مثلا تغسلي وجهك، قربت نسالي وخديت هذا عاود. كتغسلي وجهك، رشيه من بعد هكا وخليه حتى ينشف لك زوين، مسحي به وجهك. زوين هذا باش ما كيبقاش داك الماء، عارفين الماء بان كيكون فيه calcaire، الاحسن ديري ما ورد. والما ورد عارفين منين تاخديه حتى هو، راه ماشي اي ما ورد غادي تجي وديريه، عارفين منين تاخديه، لان كاين ال bio كاين ماشي bio. صافي البنات، عرفوا منين تاخدوا كل حاجة، لا الزيوت ولا اي حاجة، هادشي طبيعي عرفوا منين تاخدوه باش حاجة درتوها ما تضركمش، كي خلاوها لا منفعت ما تضر. خديت هاد les bains الذكر، راني فايته جربت معكم les bains الذكر، وباقا عاوتاني باغا نجرب شي وصفه عاود به، وباقي كاع مازال ما درت به حتى حاجة. عاد هاد ال bain الذكر تا هو راه دات به تا هو شحال من مرة، حيت راه ما كتلقايش حقيقي، يعني راه كيقول لك les bains الذكر، راه كنشوف واش هو ولا ماشي هو. انا هذا هو اللي كنت خديت من عنده هاد ما ورد، كنت هذيك الماء لويزا كيبيعوا معاه هاد الماء ورد جوج بيهم، خديتو معاه وخديت من عنده هذاك شحال من مرة سميتو الحاج كاين في لافيروت، وخديت من عنده هاد les bains الذكر، وعنده داكشي طبيعي. هاد الغاسول تا هو خديتو من عند السيدة اللي خديت من عندها هاد اميرات العرب، قالت لي زوين، ولكن صراحة ما زوين ما حتى شي حاجة، عادي عادي عادي، وفيه ريحه شوية مجهده. كي قلت لكم انا مع عيني حساسة ما كتستحملش شي حاجة فيها الريحة للوجه، وما عجبنيش. ممكن اي وحده يعجبها ما نعرف انا، ما المهم انا ما عجبنيش. واخا قررت نكملو شنو كندير ليه، راه ما كنغسلش بيه وجهي، كان زعما ماشي كنغسل وجهي به عادي. كنصايب شي gommage بحال داك ال gommage اللي كنوريكم، كندير منه كنخلطو مع ال gommage، احسن من انني نديرو نيشان على وجهي باش هذيك الريحة ما تضرنيش في وجهي. واحد الكريم، المهم اخر حاجة هاد الكريم ديال المانيا، هذا راه داير عين عليه بوم، كلشي كيهضر عليه. انا الصراحة ما اول مرة كنعرفو، اختي اللي قالت لي عليه. هو الشكل ديالو بحال دهني، بحال شكل الفازلين، كديريه غير هكا، ديري غير مرة واحدة، زعما ديري غير شوية. هذا قالت لي كيحيد الحبوب، كيرطب، ديري لوجهك، ديري ليدك، ديري لرجلك. قلت لها اري نبقى نديرو رجلي شوية، قلت انا نعطيه لولدي، مع ولدي فيه حب شباب سي المراهقة، عطيتو ليه كيمشي كينوض ليه حبيبات كيمشيو، نوضو الحبيبات يمشيو، بعد ما كيبقى ليه la trace. ودارو حتى جا عندي قال لي ماما راه ما بقاش ليا الحب حتى la trace ما بقى ليا. قلت له ويلي بصح؟ قال لي والله ماما ما بقاش ليا حتى la trace. قلت له اذا هذا راه زوين، انتم وزوين والله الا زعما قلت لكم ها ولدي مجربو، يعني ما قلت لكم شي حاجة غير هكاك، ولدي مجربو، وماشي زعما دار ليه شي حاجة ولا حمر له وجهه ولا، ولكن اي حاجة اي كريم ديما ننصحكم جربوه من مور ودنكم، حيت كل واحد والبشره ديالو كي دايرة، كاين اللي عنده البشرة حساسة ممكن يضرو ولا شي حاجة، الله اعلم. اللهم جربيه من مور ودنك باش تفادي اي مشكل. المهم هو دارو عنده هو la peau mixte، ودارو وقال لي حيد لي الحبوب وحيد لي حتى la trace، واخا كي قلت لكم كيمشي ليه الحبوب كيجي ليه على حساب هو كيبقى ياخذ داكشي دهني، وكان معاه نقص داكشي دهني، عارفين الشباب. ايوا المهم هذا زوين، انا كي قلت لكم جربوا ولدي، اما انا مازال ما جربتوش، وقيلا مرة واحدة دهنت به يدي صافي، قلت نخلي ليه هو بما انه نفعو نخليه ليه. هو راه عرفتي شنو كيدير، وقيلا دابا حاليا كنظن كيدير 100 درهم، ولكن هادشي ديال المانيا كل واحد بشحال كيبيعو، كل واحد بشحال كيبيعو. ايوا صافي هادو هما les produits اللي بغيت نهضر لكم عليهم، ونتمنى نكون فتكم واحد شوية، غير شوية، لا ما فتكمش بزاف، بعدا واحد شوية. كنساو كنلوح les produits بزاف، ما كنبغي نشارك معكم كاع داكشي اللي كنجرب. المهم واخا انايا كنميل لحاجة طبيعية، ما كنحاول ما نشريش بزاف حاجة ديال العادية، كنميل لحاجة طبيعية. وهذا ما كان البنات. بغيت نفطر. وقلت نصايب املو واخا غير واحد شوية باش نفطر، وقلت نصورو معكم نوريكم، حيت هاد املو كنت بغيت نديرو ولكن قلت نزيد عليه زريعه القرعة ونزيد شي حاجة اخرى. المهم دابا قلت باش نفطر قلت راه ندير غير واحد شوية وصافي، وقلت نوريكم. وعندي هنايا كاوكاو، وعندي شي حبات ديال اللوز كانوا عندي حتى هما درتهم معاه. عندي هنايا إلان زوين العظم، شحال مرة شاركته معكم. وعندي الزنجلان وزرعه الكتان، اول مرة كنديرها صراحة مع خواتاتي كيديروها، انا ما عمري ما درتها، اول مرة غنديرها. هي زرعه الكتان ديروا غير شوية اللي غادي دير لكم مثلا غير ديك 3 ايام، لان زرعه الكتان ما خصهاش تطحن وتبقى. شنو اخر؟ صافي. وكاين الزيت الزيتون، وكاين العسل الحر، ضروري عسل حر، ما ديروش عسل السكر. المهم هادشي هذا كله راني حمرته غير شوية، ماشي زعما حمرتهم بزاف. غادي نطحنهم ونخلط كلشي. هانتوما البنات كي كتشوفوا طحنتهم. هذا إلان لا ماشي هذا إلان، هذا لا هذه زرعه الكتان معلوم، زرعه الكتان طحنتها وغربلتها. وهذا الزنجلان، وهذا إلان راه صعيب شوية في الطحين، طحنوه وغربلوه، راه طحنته انا وغربلته. وهذا كاوكاو وداك شوية ديال اللوز. بالنسبة للكاوكاو جيبوا كاوكاو البلدي من الاحسن، البلدي كيكون زوين. حبات ديالو صغيرة، انا فايته وريتو لكم. صافي غادي نعاود هادشي هذا، غنعاود نطحنو مزيان ونخلطو مع الزيت الزيتون ومع العسل الحار ونوريكم كي جا. وخلاص راني شحال مرة شاركتو معكم، كنبغي نعاود نشارك معكم باش شوية تزعموا وديروا حاجة طبيعية وتاكلوا حاجة طبيعية على يديكم صايبينها. هانتوما البنات انا طحنتو، شوفوا تبارك الله شحال خرج ليا، هذا صغير شوية. وهذا الشيء عاود شي ما كاين ما احسن من حاجة تصايبوها على يديكم، عارفين شنو فيها، وفي نفس الوقت غادي يعطيكم فوائد للعظام للصحة كاملة. يعني راكم عارفين الفوائد ديال كل مكون، حتى اللي ما عرفش شي حاجة غيقلب عليه في جوجل غادي تعرفوا كل مكون لاش كيصلح. لا كاوكاو لا الزنجلان لا إلان ولا زرعه الكتان، كلهم زوينين كلهم. واللوز يعني راه هادشي كامل راكم عارفين الفوائد ديالو تبارك الله، راه الناس ولاو عارفين. هادشي كي جا تبارك الله جا زوين، درت فيه زيت الزيتون، خلطو غير بزيت الزيتون وبالعسل الحر. ضروري العسل الحر، ما ديروش شي عسل اخر، ما ديروش عسل السكر، عسل الحر. وها هو جا بصحة وراحة، هو جا زعما هو وجد. ايوا المهم ايوا نمشيو نفطرو ونشوفكم من بعد ان شاء الله. اهلا البنات، ايوا تسمعوا الصداع، خرجنا نتغداو على برا انا وخواتاتي والوليده. ايوا مازال ما عرفناش فين غندخلو، قلنا بغينا ناكلو الدجاج. ايوا حنا غنشوفو العامره، الجو زوين باش ندخلو الميني تشيكين ولا شوف. عرفتو هذاك امرو اللي صايبت، والله الا يا البنات الا جا واعر، جا زوين وتبارك الله. دار ليا واحد الكمية، ما كنتش عوال على ديك الكمية اللي دار ليا، ولكن تبارك الله دار ليا كمية. زعما راه نفطر به شحال من نهار، انا قلت نفطر غير داك غير اليوم، زعما صدقت درت بزاف، زعما خرج لي بزاف. ايوا المهم الواحد يدير حاجة في الدار ويعرف شنو كيدير، ما نعكزوش على حتى حاجة، لا الوصفات الطبيعية لا الوجه ولا الماكلة ولا كلشي، الواحد ما يعكزش. هذا مكان. ها هي الوليدة فين واقفة، عاد نقطع نتسناو خواتاتي باش نشوفوا واش ندخلو هنايا ولا نشوفوا شنو غندير. والله الا واخا الدنيا عامرة، ولكن نمشي زوين في هذا الجو هكا. الطريق عامرة. شوفوا هاد الشجرة ما شاء الله كي دايرة، سبحان الله. صراحة زوينة جلسة هنايا، جريدة ميموزة. ايوا تغدينا وخرجنا، تلقينا الزحام تبارك الله شحال البشر، وتقولوا كلشي كياكل في الزنقة. شوف هاد الشجرة عاود الجذورة ديالها كي دايرين. البارح الجو زوين والصاد صاد صاد، اليوم الجو زوين الشتيوه. الله يرحمنا ويعطينا على قد النفع يا ربي. انا بعدا كيحمقني هذا الجو ديال الشتا والبرد ما شاء الله. ما عرفتش واش حيت انايا تزاديت في هذا الشهر 12 داكشي باش كيعجبني هذا الجو ولا ما نعرف. الله على الشتيوه. واحد الجو نقي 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 نقي، باش مزيان الواحد يبقى يخرج الصباح يتمشى. سبحان الله. ساكن بالله كاع ما كاينين. لا كيكون، لا ما كيتخباش، كيكون كنشوفو شحال من مرة بحال عنده شي حاجة كتغطيه، ما كيتخباش كيكون. علاش دابا ما كاينش؟ ما نعرف، معروف. هي بدات كتصحى شوية. الجو مغيم، السحاب غادا السحاب. فريخ ما جاتوش الشتا. اهلا البنات، اليوم نهار اخر. بغيت ندير لكم وصفه اخرى، وصفه ديال اليدين وديال الرجلين. ايوا تبارك الله مع هذا البرد ما كاين غير نشوفيه في اليدين نشوفيه في الرجلين. انا بعدا راه ولاو ليا حالتهم. صايبت معكم beurre de karité ديك المره. المهم في هذا الفيديو النيت شاركت معكم كريم ديال beurre de karité. دابا بغيت ندير واحد اخر اللي هو كنا كنديروه شحال هادي، الصراحة زوين وساهل، حتى اللي ما عندوش باش يدير الاخر يصايب هذا اللي غنوريكم دابا. ساهل، الشمع راه موجود في الحوانت، ها شمعة وزيت زيتون، كاس ديال زيت الزيتون ولا نص كاس، وعصير حامضه يكون فيها خضرة، يكون فيها الماء. هادشي اللي غادي نحتاجو. انا نوريكم الطريقة كيفاش غادي نديرو، خليكم معايا. هانتوما درت الشمعة هنايا في الماء، درت الشمعة هنايا في كاسرونه باش نديرها فوق البوطه تذوب. المهم نوضو وما تعكزوش، هاد البرد هذا راه كيخلي بنادم عكزان. نوضو ما تعكزوش وصايبوا هاد الكريم راه زوين، كنا كنديرو شحال هادي، عرفتي راه زوين والله الا كيرطب. راه يدي كاع ولات حرشت، واخا بعدا كندير داك الكريم ديال beurre de karité راه شوية مابقاش هي بحال اللي كان. واش كندير دابا باش كنبغي نغسل الماعن، كاش كندير كندهن يدي مزيان بهداك الكريم ديال beurre de karité وكنلبس les gants. هاد القضية ديروها ديما، واخا يديكم ما حاشا ما والو، ديروها باش كتحافظوا على يديكم من الشوفيه، من ال produit، من فهمتوا. داك الصابون الماعن راه كيهلك اليدين، عرفتي نهار على نهار راه كيوليو حالتهم. صافي غديروا كي قلت لكم، ديروا كريم، سوا هذا اللي غندير انا سوا هذاك beurre de karité، ديروه وديروا les gants، وديك الساعة تغسلوا الماعن. ما كنتوش تغسلوا الماعن نفس الشيء ديروا كي قلت لكم، غادي ديروا الكريم وغاديروا les gants وتجلسوا به واحد الوقيته 10 دقائق ولا شحال ما جلستوا راه مزيان، وراه تشوفوا يديكم غتخرج لكم رطباتي. انا كنت درت هذاك النهار اول مرة الصراحة كنديرها، درت يدي مزيان beurre de karité داك الكريم اللي صايبت، دهنتو مزيان وانا ندير les gants وغسلت الماعن. عرفتي فاش حيدت لقيت يدي رطبه، وملي كتغسلي يدك هكاك الماعن ما دايرة لا les gants لا كريم لا والو، كي كتلقايهم ملي كينشفوا لك حالتهم كيوليو بحال ناشفين حرشين. والله يسر هكا باش كتجي الكزيمه. والكزيمه الا جات نهار على نهار، نهار على نهار، يدك حرشه وناشفه وانت ما دايرة لها والو، نهار على نهار، عرفتي الكزيمه راه صعيبة باش تعالجيها. انا كانت كتقرا معايا واحد البنت كانت مسكينه كتجيها من هنايا بين هاد الصبعين، فين يجي البرد كينوض عليها، فين يجي البرد قالت لي ما خليت ما درت، صعيبة الكزيمه. اللهم الترطيب ما عندنا ما نخسرو، حوايج اللي هما بساط موجود، الشمعة موجودة، الحامض راه موجود، زيت الزيتون راه اي دار ولا فيها زيت الزيتون، غا حيدو العكز ونوضو صايبو هاد الكريم وساهل، حتى باش تصايبو راه ساهل، ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة. المهم انا غندوب هادي وغنرجع معاكم. غادي ندوب هاد الشمعة ونكب عليها هاد زيت الزيتون، اولا كديروهم دقه واحدة وديروها كدوب بحال، اولا ديروا زيت الزيتون هو الاول وعاد ديروا عليها الشمعة بحال. صافي ونرجع معاكم. هانتوما انا دوبت ديك الشميعه في الزيت، ديروا الزيت هي الاولى وغير شوية وديروا فوق منها الشمعة. ها هي دابا غنحيد لها هاد الخويطات هادي ديالها. ما عندكمش الزيت ديروا غير نص كاس في بلاصة كاس. صافي هانتوما ها هي دايبه دابا. هنايا راه الشمعة والزيت الزيتون، وغادي نديرو دابا عصير ديال الحامض، حامضه هكا صغيرة ولا نص حامضه كبيرة. صافي انا عندي نص كاس بادو، وديرو بشوية بشوية. دابا سمع خلطو، هاهي بدات كتجبد، واو عرفتي مع البرد دغيا كتجبد. دابا انا خلطها باش نخويها بالزربه، شوفوا بالزربه خووها في قرعه، ديروها في قرعه ديال الزاج، فهمتوا؟ مديروش في البلاستيك حيت سخون، ديرو في الزاج، ما تحتاج ديروها لا في الثلاجة لا والو، دغيا غادي. غير نجمد لكم. دابا انايا كنخلط داك الحامض معاه، حيت الحامض بارد كان عندي في الثلاجه، شوف ملي كبيتو نجمد هكاك. صافي هي قرعه عندي، 5 4، بسم الله. صافي شوفوا شتو كي ولا كيجمدها، حيت الحال بارد دغيا غيجمد لكم مع الشمع، راكم عارفين الشمع. ايوا هانتوما شحال خدات الوقت، دغيا العكز، حيدوا داك العكز منكم وديروا شي حاجة اللي تفيدكم وتفيد يديكم ورجليكم مع هذا البرد. وحاجه اخرى ديال الرجلين، ضروري ديروا تقاشر ديال القطن، مابقاوش ديروا تقاشر العاديين، خصوصا اللي عنده رجلو مرض ولا اللي عنده كزيما ولا اللي عنده les champignons، كاع هادو خص ضروري تقاشر ديال القطن. وهي راه بصفة عامة كلشي خصو يلبسهم قطن، اي حاجة خصنا قطن، سواء تقاشر سواء الحوايج كلهم خصهم يكونوا قطن. ايوا المهم حنا كنلبسو صافي. المهم ها الكريم واجد، كي قلت لكم غادي تخليوه غير حدا راسكم هكا، يعني ما يحتاج لا ثلاجه لا والو. نتوما كتشوفوه بدا كيجمد، شوف بدا كيجمد. حركوا مزيان ملي غتكبوا الحامض، حركوا مزيان باش يتخلط، وفي البلاصة خويو في القرعة، القرعة ديال الزجاج راه برد. صافي غتبقاو دهنوا به كل مرة، دهنوا، ديروا هاد الطريقة اللي قلت لكم، غنعاودها لكم ونعاودها فيما نهضر معكم، نعاود لكم نفس الحاجة، حيت راه حنايا هنا الحاجة الا ما تعاوداتش راه ما كدارش. والعكز اللي فينا ها الله يستر. صافي غنديرو، غادي دهني يدك، دهني يدك، ماشي غندهني يدي وصافي، كي قلت لكم دهني يدي والماصي الماصي وهكا الصبيعات هنايا، الطفيرات بين صباعي، فهمتوا؟ ندهن والماصي هكا، فهمتوني؟ دابا هذا راه حيت باقي ما كنت دهنت وريتكم. وندهنو مزيان يديداتنا ونشدو les gants ونلبسوها les gants ديال البلاستيك دوك jetables، ما كانش جيب غير ميكا هكا ولويها في يدك وربطيها، وبقاي ديري هكا الميكا لصقيها هكا على يدك وخليها واحد الوقيته، من بعد تحيديها غتشوفي يدك غتولي لك. غادي يكون اختلاف بين انك غديري الميكا وبين انك ما غديريهاش، غردوا البال هاد القضية. غادي تلقاو بان عطاكم مفعول اكثر من انكم ما درتوش les gants، حيت كتعطي مفعول. انا قلت لكم جربتها والله الا عرفتي يدي انا ساليت الماعن كنحيد les gants كنلقى يدي طويل، ومولفه كنسالي الماعن كيجيبوا ليا خصني ضروري نمشي نجري ندير الكريم. واش نقول لكم، هادشي ما كياخذش وقت وما فيهش شي حاجة اللي صعيبة، كلشي موجود. وفي نفس الوقت كنحافظوا على يدينا، كنحافظوا على رجلينا من الامراض، الله يستر من هنا قدام، حيت داكشي الواحد كيهملو راه كيولي في امراض اللي الله يستر ما كيلقاش العلاج، الكزيما، les champignons، هداكشي صعيب صعيب، وكينوض داكشي في البرد اغلبية، والنشوفيه كتكون في البرد اغلبية، كتكون النشوفيه في البرد. يعني راه اي وحده دابا سولتها تقول لك واخا حتى الا كانت البشرة ديالها دهنية تلقى يديها ناشفة ورجليها ناشفين، ضروري ضروري من الترطيب. وخلاص راه ضروري خصنا الترطيب لكلشي، لا شعرنا لا وجهنا لا الجسم ديالنا لا يدينا، كلشي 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 خصو الترطيب في هذا البرد دائما، ماشي غير في البرد. راه هي في البرد كيكون شوية قضية، كتكون شوية زايدة، كتكون نشوفيه بزاف، فكنحتاجو للترطيب بزاف. شنو بغيت نقول لكم، عرفتي داك المرة فاش دارت ديك الحنة اللي وريتكم، والله الا يا البنات الا خرج لي اللون ولا تسعود الحمام. راه اول مرة كندير هاد القضية، انا ديما كنديرها في الدار وكنبقى بها بشي 4 السوايع ما شحال، وانا صعيب باش الحنة تخرج لي، ولكن هادي حيت ديال البلاد زوينة. اما فاش كنشريها بعد المرات غير من هنا هكا من عند العطار ما كنلقاهاش زوينة. انا شي جوج مرات كنشري حنة ما كتخرجش والو. خصكم تعرفوا منين تاخذوا الحنة. وهاد المرة بغيت نديرها ولكن نزيد فيها شي مكونات اخرين اللي منها غتعطيني اللون. دابا راني كنهضر لكم على كريم ديالتي ونقص لكم على هذاك، المهم عا كنشرح. المهم قلت لكم منها غتعطيني اللون، ومنها غتعطيني الترطيب والتغذيه للشعر، ومنها العلاج ديال التساقط. يعني كيقولوا هما جوج في واحد، هادي راه ماشي جوج في واحد، هادي قرا 4 في 1. ايوا صافي هادشي اللي كاين. غادي ان شاء الله نوريها لكم وتعجبكم. والاعشاب حتى هما نقول لكم شي اعشاب، المهم الاعشاب ديال الشعر خلاص راهم معروفين، واخا الله يجعلك ديري غير 3 د الاعشاب راه كيفايده شعرك فتي شعرك، او غير 2 ديال الاعشاب، غير الزعتر اللي درتيه والخزامه وازير راه كيفتي شعرك. كيقول لك ازير راه كيدير الشيب للشعر، هي فعلا انا سمعتها، ولكن انا سمعت عاود بان الا درتيه بوحدو، اما الا خلطتيه مع شي حاجة اخرى ما كيديرش الشيب، والله اعلم. انا ما باش نقول لكم انايا دار ليا ولا هادي، ما نقدرش نقول لكم انا ما عارفاش. سمعت هادشي اللي سمعت، وسمعت انه خصو يتخلط ما يكونش بوحدو باش ما يديرش الشيب. ايوا المهم البنات كنتمنى هاد الوصفة تفيدكم هانتوما. هي راه بقى لها شوية وتيبس. دابا انا درتها في هاد القرعة، شنو غندير؟ غنبقى ناخذ منها وندير تاتي، حيت هي كانت سخونة ما يمكنليش نديرها بلاستيك. غادي ناخذ شي boîte هكا عندي بلاستيك، ولكن بلاستيك ماشي البلاستيك العادي، فهمتوا؟ البلاستيك يكون زوين، غنديرو فيها ونحطو حدا راسي، كل شوية ندهن يدي، كل شوية ندهن يدي، واخا راه تلقاوها دهنية ولكن راها تنفع. وما كنت غادي ننسى ما نقولهاش لكم، هادشي ديروه بالليل، هاد الكريم هذا بالضبط ديروه بالليل حتى الاخر اللي وليتكم، لان الاخر فيه زيت اللوز، فيه زيت الكوك، هذا عاود فيه الحامض، فيه زيت الزيتون. ديروا بالليل، احسن حاجة ديروا بالليل. اولا مثلا انت ما خارجاش عشية هكا، في العشية مثلا 5 هكا، عارفه راسك ما خارجاش برا، دهني يدك. المهم الشمس ما تشوفش لك يدك، شوية كحلوش لك عاود تبقى كحلوك، يقول لك عطاتك وصفه كحلات لك يدك، فهمنا؟ هادشي اللي كاين. ايوا شكون اللي ضربوا البرد؟ الله يشافي اللي مريض، كلشي بالكحه. انا الكحه شاده فيا مشحال هادي، من بعد كتمشي الكحه كتشد في البشر كتمشي، الله يستر. دابا انا كنعطيكم هاد الوصفة وندخل لكم في وصفه الكحه، وتا نعطيكم اللي فيه الكحه. ديروا هادي دارتها اختي صراحة بالتجربة، نقصت لها الكحه، وحتى الوالد كانت فيه نقصات له، الوالدة عرفتي كتشدو مع فيه الحساسية، وا كي كدير ليه الكحه مسكين كتهلكو. غادي تشدو بصله قطعوها دواور وديروها في كاسرونه مع الماء، المهم القياس ديال الماء نتوما عينكم ميزانكم، وشي 2 باديانات ولا باديانه وحده، واحد شوية القرنفل، وطبخوهم في الليل. منين تجي تنعسي في الليل، منين تجي تنعسي اسمعوا مزيان، منين تجي تنعسي غادي تصفي هذاك الماء، يكون دافي ماشي بارد وماشي سخون، يكون دافي، صفيه وديريه في كويس وحليه بالعسل، واحد المعلقة ديال العسل، العسل الحرة ماشي اي عسل، العسل الحرة، عرفي العسل منين تاخديه، وشربيه، شربي داك الكاس ونعسي. عاوتاني الا غدليه عاوديه، راه كنظن وقيله في يومين تحسي براسك شوية. المهم انا ما جربتهاش، ولكن جربتها اختي وجربها درناها الوالد حتى هو، الحمد لله. خويا حتى هي راه دابا الكحه قاهرها، قلت لها ديريها جربيها راها مزيانه. خلاص انا واخا بقات فيا كحه، ماشي ديك الكحه يعني عادية، ديك شوية مرا نكح وصافي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. الكريم ديالنا تنديرو في بواطه هكا ونوريه لكم من بعد ان شاء الله. يلا البنات نشوفكم ان شاء الله على خير وفي الفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وتكونوا استفدتوا منه، وحيدوا العكز كي قلت لكم، حيدوا العكز ونوضوا توقدوا شوية، واخا البرد كنعكزو كنبغيو غير نبقاو في الغطا ونبغيو نتفرجوا هادي، ولكن حيدوا العكز ودوا ديروا شي حاجة اللي غتفيدكم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. شي دابا انا راه يدي راه حالتها والله الا ما كتبانش، راه ناشفة شي هنايا بالخصوص ناشف ليا، راه كيولي ليا بعض المرات احمر، كيولي احمر. ايوا المهم يدينا كيوليو حالتهم في البرد ماشي مشكل، احنا خصنا نتهلاو فيهم باش ان شاء الله يوليو مزيانين. هادشي اللي كاين. يلا بنات طولت عليكم سمحوا لي، ولكن كنبغي نشرح لكم. يلا نشوفكم على خير، واللي مريض الله يشافيه. ونشوفوا فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.